مرحبا بكم في خيمتي. جبت لكم وصفة الشليطة أو الحميس تاع المطاعم بلا تعب وبلا شقة، تمتم يوجد. ما عليكم غير ديروا حد الوصفة وتبعوا معايا لآخر الفيديو. أول شيء قطعت رطل من الفلفل حلو ورطل من الفلفل حار اللي كنت غسلته ونحيت له زريعة، حطيتهم في un hachoir ورحيته مع 4 سنينات من الثوم. نعمل لهم 3 دورات ونحبس، ما نخليهش يولي purée. نفرغو في مقلة وزدت له شوية من الملح، نخليه يطيب حتى راح يطلق الماء تاعو، وساعة على ساعة نحركو. كي نشوف الفلفل تاعي بدا يتغير اللون تاعو، زدت له حبه من الطوماطيش اللي كنت قطعتها ونحيتها القشرة والزريعه، ونخليه يكمل يطيب وينشف. نقدمه مع زيت الزيتون، وهاي لك النتيجة، يجي كيما تاع المطاعم ولا خير. ما تنساوش تخليو commentaire يفرحني ويشجعني و abonnez.